دعاء القمر، وينك؟ انا جيت سلم عليكي قبل ما افل، لانه مسافر هلا بعد شوي، وقلنا مش معقول نفل وبلكي ما رجعنا طلعنا بثوث من هلا لثلاث اربع ايام، لثلاث ايام وما نشوفك، و already صرنا ثلاث اربع ايام مش شايفينك، وبلكي ضربنا زلزال باسطنبول وما عدنا شفناك لقدام. مني غفلتا قلت لك رح فل، يا ريتا لما قلت لك يخلص صوتها، ما بعرف شو صار له بطل يعرف. ايش هذا الترمس الحلو؟ شفتي؟ لا لازم تذوقي بس. الشوفة حلوة بس الطعمة ليكي. حتى لو انت بتطبخي او لا؟ اوف عيب عليك، عيب عليك هذا السؤال، ترى احرجتني فيه وهذا ما يصير. اسأل اسأل، انا ما راح احكي، اسأل comment. هلا اليوم شفتك انا، بس ما شفتك انت اللي عم تطبخي، شفت صديقتك اللي عم تطبخي. جرحتني ولازم تسأل comment. معليش. comment شو الوضع؟ لا لا نعمل تحدي سوا؟ حطيت حدود. يعني شو يعني تسألني هذا السؤال؟ كيف؟ ما بتعرف تسوي شيء؟ لا لا هذا حقك. عم زبطي حالك لوين ظاهرة؟ أروح أشوف حبيبي ال cute، خطيبي، زوجي، قرة عيني، تاج راسي، فديت فديت عبد الله. فديت. أروح المشوار. طب يا جماعة شدوا لي الهمة. زوقيني يا ماما أواني. يلا حبيبي ما في داعي يا قلبي والله شكرا. فارسي بالسلامة يا ماما. دعاء، وين كنت غايبة 3 أيام؟ وين كنت 3 أيام غايبة؟ كنت مع محبوبي زوجي قرة عيني. شباب ال triple هيدا. كنت مع اساس ما كان عندك حدا، شو صار لك فجأة؟ أو حب من النظرة الأولى؟ سارة كفو والله. شو؟ كده طلع من سراب، صحيت لقيته يقول لي فديتك فديتك يا عمري. قال لي عبد الله كلام، قال لي هل تتزوجيني؟ قلت له أفكر عشان عندي كلب لسه ما صرفت عليه، لسه في كلب لسه. وانت وينك؟ وانت هالقد خفيفة تدغري بتقبلي من كلمتين؟ قلت له انتظرني لحتى أكمل دراستي على التيك توك لسه ما تخرجت. أيوة قلت له خلاص ضل معايا بس explore اكسبلورين واتخرج. قال لي انتظرك للموت، معك للموت، بمشي على العمياني على الموت، معك على الموت. كده قالها لي. حلو، انت شو رديتي؟ انا شو رد؟ زين، جمال، تقل، هيبة، سمار. أموري وتالا كفو والله. عبد الله شكرا. ايوه بس انا جالسة افكر صراحة. تفكري بشو؟ افكر يعني اتزوج ولا اكمل دراستي في التيك توك؟ تزوجي وكملي دراستك بنفس الوقت. no، يغار علي موت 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 موت. عشو بده يغار؟ عشو؟ جي؟ عشو بده يغار؟ على كل شيء، على الصوت، على الجمال، على الصنعة، على التقل. طيب بس باقي أهم شيء، باقي ناقص الأهم. شو؟ باقي ناقص شغلة وحدة اللي هي الأهم. العقل عادي ما محتاجة تبي شيء. ليه أنا ما جاوبت هيك؟ مين ليه قلتي هيك أنت؟ أحط خاتم زواجي. بس ليكي ليه جاوبتي العقل؟ أنت بتحسي عندك مشكلة بالعقل؟ لا ما بحس أكيد. ولا لا لا أنا كنت بدي أقول إنه ما بتعرفي تطبخي. لا ما محتاج، قال لي بجيب لي شغالة. شو شغالة؟ الرجال اذا ما اكل من ايدين مرته ما بيتعزز الحب بيناتهم، بده يكون في، عرفتي؟ بده يكون عم بدوق اي شيء من اناملها، بده يكون عم بحس فيها، عرفتي؟ هي وعم تطبخ، هي وعم اي شيء، غير هيك ما بيمشي حال. هي هيك هيدا اللي بيقوي العلاقة بين الرجال ومرته. عادي، أنا بقول للشغالة تطبخ وأحط أناملي في الأكل وياكل. طيب، لكن الحكم الأول بتروحي على الطنجرة الموجودة هلأ على الغاز وبتحطي أناملك فيها، هي أول حكم. قومي، وما فيش غيره، واحد وأخير. هي جت على الأنامل، أحط أناملي في الطنجرة. قومي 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 حطي أناملك بالطنجرة، يلا. مش عم بمزح ولا مش عم بمزح، قومي قومي فرجينا كيف. تخيلي هلا زوجك جاي وانت بدك تغطسي اناملك بالطنجره، قال لك ما او بدي صحن لبنه، شو عندك بالبراد؟ يلا قومي. ما عندي شيء، اخر الشهر طبخت. الاكل اكلتوه اليوم، شو اكلت اليوم؟ انا؟ ايه؟ ما اكلت، مسويه diet والله جد ما اكلت. طبخت صديقتي معكرونه خايسة. لا حلوة. ايوه، وشفت الترميسو هذا تبعك، نسدت شهيتي. بعدين يعني قلت يلا غسلت ايدي صراحة. لكن انت ضلني عامل تيراميسويات ومسدودة نفسك. قلتي؟ يا الله شعر هذا ما بتنكس. طب ما كنت نزلت عند حلاق وعمل ضرب لك ضربة شعرك قاعدة تعملي كل هيدا. حلاق؟ لا شوف احترم انوثتي. ليه بقى؟ ليش تقول لي الحلاق؟ انا اروح احلق انا؟ تعملي شعرك، ما عم بقول لك تعملي sorry مش حلاق، sorry شو بتقول؟ مزين، مصفف، شو بتسميه؟ مزين مصفف منها كوافير، كوافير، okay اعذرينا على الكلمة. من مزين هذا. عند السباك. انزلي عند السباك. يا جماعة ما بده يتسرح غزلان. او ليكي روحي مصبغة دغري. بسرعة بسرعة. روحي مصبغة. مصبغة بيعملوا لك اياهم ضربة بهيدي المكواية، عرفتيها على الهوا؟ بيجوا بوب مسحة وحدة. انت اصلا ما خارجاش، ما خارجاش. هاي مش مشكلة. يعني لا داعي. عادي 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 عادي، عفك عفك عفك. جوزيف مو مكانك التيك توك، وين مكاني يا جماعة؟ صارت 1:30، أنا عندي طيارة. دعاء قومي اعملي الحكم قبل ما أمشي. طيارة بدك؟ والله إنك فاضي. قومي قومي يلا. قومي قومي اكسي وريهم جمالك الله، يلا يا بنية. قومي اعملي الحكم بدنا نمشي. طيارة طيارة يا أنا ما أشوف، أنا أعزك مرة وما بدي الطيارة تروح عليك. لا ما تسكر.